الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم اخواتي، أهلا وسهلا من تونس وخارج تونس. اخواتنا مرحبا بكم، أهلا وسهلا، نورتوني في القناة. شكرا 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 للي عملت اشتراك ولا كتبت تعليق، مرحبا بها، نورتني ونورت القناة، وأهلا وسهلا مرحبا بكم. اليوم البنات باش نعجنوا مع بعضنا خبزة في الدار، عجينة بتاع خبز. أنا عندي ملوخية، نحب نعجن خبزة باش نطيبها في الطاجين بتاع الحديد في الدار. خذيت أول حاجة السميد، خذيت أول حاجة السميد باش نغربله. عندي السميد كيما هكا جويد، هذايا السميد باش نصب رطل. باش نعديه من الغربال كيما هكا، هكا ما في حد شيء. باش نزيدو تشايشة فرينة، مش برشا خاطر الفرينة البيضة راهي ماهيش باهية، ماذا بينا نقصو منها، خاطر احنا كيما نشروش خبز من برا نعجنو خبز سميد، اما نزيدو هكا شوية فرينة على الأقل 100 غرام فرينة. هذه 100 غرام فرينة. هاي توا البنات، باهي البنات، جبت باكو خميرة كيما هكا بتاع خبز، هذيا باش نصبو في طريف ماء دافي من غير ما نعملو السكر. البنات ما يلزمناش نعملو في العجينة بتاع الخبز السكر، ولو حتى شتاء والدنيا باردة ونقولو ما تخمرش فيسع فيسع، نغطوها بالقدا تخمر. هذه طريف ما كيما هكا نصبو عليها الخميرة من غير ما نزيد سكر. انا ما نحطش السكر في العجينة بتاع الخبز، نحركوها هكايا بالقدا هيك كي يبدا الماء دافي فيسع فيسع هيك هكا عملتي. بعدين نصبها على الفرينة وعلى السميد. هذا يبدأ نصب فيه الماء باش نعجن بيه كيما هكا. باهي تو صبيت الخميرة والسميد والفرينة، تو باش نعجن من غير ما نحط لا ملح لا نحط حتى شيء، ما نحطش ملح تو. بسم الله. تو باش نبدو نخلطو كيما هكا ونعجن هكا. نبدو نعجن العجين، نزيدو الماء شوي، ما نصبوش الماء فرد مرة. هذه الطريقة اللي نعجنو بها. توا البنات باش نزيد الملح، حاجاكم هذايا الملح نصب كتيرة عليه ماء. ونبدا نعجن كيما هكا. ما نخلوهاش كاسحة خاطر هي خبز في الطاجين تاع الحديد مش طابونة. طابونة نخلوها كاسحة، اما كي تبدا هكا في الطاجين تاع الحديد نرخفوها نخلوها طرية. توا البنات نزيدوها الزيت، لا نقيسو البكاس لحد نصبو في يدينا كيما هكا هاك. نبدا نعجن حتى نبدا الزيت هذاك الكل يدخل في العجين. باهي توا بعد ما عجنا عجينة كيما هكاكا توا البنات بعد ما عجنا العجينة كيما هكاكا ندرو عليها طريف فرينة، شدو كيما هكا طريف فرينة ونذروها عليها، هذيا ندرو عليها طريف فرينة كيما هكا. توا البنات ونغطوها نغموها، نحطو عليها أول حاجة طبق كيما هكا باش العجينة تاخذ راحتها وكي تخمر تطلع، ونخلوها توا نمشي نغطيها ندفيها بالكدا باش تخمر فيسع فيسع ما تبطاش، ونرجعوا مع بعضنا بعدين. البنات العجينة بعد ما خرجناها بعد ما خمرت كيما هكايا، تو باش نحط الطبق هذايا، انا باش نحط سميد وفرينة، هذه فرينة نحط سميد كيما هكا، توا باش نقسمو العجينة. باش ناخدو العجينة كيما هكا، هذه العجينة بعد ما خمرت كيما هكا باش نقسموها. هذوكم توا الخبزات قسمناهم كيما هكاكا العجينة، توا باش نعاودو نغطوهم ونخلوهم يزيدو يخمرو، وبعدين نبدو نطيب. هذه الخبز البنات نطيب الطاجين هيك، وهذه العجينة البنات. هذويا الخبز بعد ما طيبناه هاك، هذه هذا الخبز وهذه الملوخية. إن شاء الله في فيديو قادم نطيب لكم الملوخية. هذه فطورنا، نودكم ونشهيكم، واللي قسمه فيه إن شاء الله يجيه. مرحبا بكم، ما تنسونيش باللايكات وبالجامات، وشكرا للجميع. شكرا.